السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله مشاهدينا الكرام في هذا الفيديو الجديد. قضية مرسال وأيضا قضية أنهار العامري. سنتكلم في هذا الفيديو عن هاتين القضيتين والأحداث الجديدة في كلا القضيتان. بداية اشتراك اللي مش مشترك في القناة وإعجاب على الفيديو وصلاتي على رسول الله. الطفلة أنهار العامري 7 سنوات في محافظة البيضاء مديرية الصومعة، اغتيلت على يد 2 من المجرمين. قد يرى البعض صورتهما بأنهما أبرياء وإن البراءة على وجيههما، ولكن داخلهما أسود مليء بالقبح واللآمة والنذالة. هذان الشابان اللذان تسايرا منذ الصغر، فنشأ على التربية السيئة ونشأ على الأعمال القبيحة. هذان الشابان اللذان اقتالا طير من طيور الجنة. طبعا القضية مؤلمة جدا. بينما كان البعض يتهم الملحمين من إخواننا في تعز، للأسف كان الاتهام سريع، فأهل البنت لم يتهموا أي أحد. بداية لم يتهموا أي أحد. 3 أيام كانت ضايعة، ما حد داري أين هي. طبعا قد البعض بيلوم الأب أو يلوم الأهل أو الأم. أصلا هي قرية إذا خرجت البنت إلى الباب طبيعي جدا، قرية بتخرج البنت إلى الباب، بتخرج كذا بيأمنوا. طبعا بالنسبة للملحمان اللذان يلحمان ويشتغلان، كان تحت رقابة الجد، كان الجد متواجد معهم. فكيف تم التعرف على هذان المجرمان بعد أن وجدوا جثة الطفلة البريئة أنهار العامري داخل بئر عميق جدا؟ البئر عميق جدا إلى درجة أن الواحد ما يركز. ولكني بداية أشكر الأجهزة الأمنية بمحافظة البيضاء رغم شحة الإمكانيات. شكرا للبحث، شكرا مدير البحث، شكرا لجنود البحث الذين تحركوا بتعاون مع بحث المحافظة وبحث مديرية الصومعة، فتم القبض على 30 شاب من الذين كانوا متواجدين في القرية. 30 شاب الذي تم القبض عليهم في ذلك الأثناء من أجل التحقيق. وبعد التحقيق معهم جميعا تبين المجرمان الحقيقيان اللذان اعترفا بجريمتهما. وللأسف، أقولها للأسف، أنهم يتعاطى الشبو. هذا ليس تبريرا لجريمتهم، ركز. يتعاطى الشبو. ورسالتي إلى وزارة الداخلية بشكل عام بأن تدعم رجال الأمن في البيضاء من أجل ملاحقة من يبيع الشبو. هناك أشخاص على عدد الأصابع طبعا، وأعتقد أنهم معروفين، قال لك بيبيعوا في الأسواق الشبو، بيبيعوا ظاهر يا ظاهر. هل نحن دولة سايبة إلى هذه الدرجة؟ هناك دول مورد الشبو إعدام وفي أقصى سرعة، لأنه السبب الكبير في ارتكاب الجرائم. نريد حملة أمنية قوية على من يستورد الشبو ويوزع الشبو. إعدام، قصاص في أسرع وقت. لماذا لا تظهروا هؤلاء البائعين في إعلامكم الأمني؟ لماذا لا تظهروا بائعين الشبو والمخدرات في الإعلام الأمني؟ أنا أستغرب ليش رغم أنه بيتم القبض على الكثير منهم، ليش ما تعرضوهم؟ ليش ما تقاصصوهم في ميدان القصاص، يكونوا عظة وعبرة لمن يبيع هذا المواد الخبيثة؟ هل لأن لديهم فلوس؟ يتساءل أي واحد يقول ليش؟ لأنهم فلوس تجار كبار مثلا، لديهم أموال كبيرة.
نريد أن يتم القبض على بائعين الشبو، نريد أن يتم القبض عليهم وتنفيذ الإعدام بحقهم. ونصيحتي لأبناء البيضاء والجمهورية بأكملها: انتبهوا على عيالكم، راقبوهم إن يسيروا وإن جو، خاصة في مرحلة الشباب. هذان الشابان كانت لهما طريق سيء، فسلكا طريق سيء جدا. لقد خطفوا البنت من أمام البيت وأخذوها فوق السيارة، وذهبوا بها إلى مكان بعيد جدا، وحاولوا الاعتداء عليها. ومن ثم بعد ذلك ربما قاومت البنت قليلا، فأحدا ضربها في رأسها أو كذا فتعورت. فخلاص يعني أكيد لو ترجع البيت حتقول لهم من الذي أخذوها ويصلحوا فيها. فما كان منهم إلا أنهم أخذوا أسلاك كهرباء، الأسلاك اللي في الكمبات حق الكهرباء، أخذوها هذه الأسلاك ومن ثم شنقوها، قتلوها ورموها في مكان غير المكان الذي قتلوها فيه. ثم أخذوها ميتة فوق السيارة وذهبوا إلى منطقة بعيدة ليبحثوا عن البئر الأعمق، فرموها داخل البئر. وهنا ظنوا أن جريمتهم انتهت وإنهم لن ينكشفوا بفعلتهما، ولكن الله سبحانه وتعالى جل ملكه العظيم لا يرضى بالظلم ولا يرضى بهؤلاء المفسدين في الأرض. إنهم هم المفسدين في الأرض، هؤلاء الذي تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف، هؤلاء المفسدين في الأرض هم هؤلاء. إياك أن تبرر إنهم صغار، إنهم أطفال. هؤلاء السفلة القذرين إن أعمالهم تشيب الرأس. فهؤلاء سيتم الآن غدا استكمال التحقيق في نيابة البيضاء، سيتم استكمال التحقيق في نيابة البيضاء، ومن ثم سيتم تحويلهم إلى النيابة الجزائية المتخصصة في صنعاء. ولذا نحن نطالب بأن تكون القضية هذه بسرعة. لا تأجلوا القضايا هذه ثم يتكلم عليكم الرأي العام. مثل هذه القضايا، قضايا الشرف والعار، ينبغي أن تطهر في أسرع وقت. لا داعي للتأجيل والمماطلة مثل ما تفعلوا في قضية جنات، ما في داعي. قضية شرف وعار. إذا كانت قضية جنات تقولوا إن القانون هو 15 سنة أقصى عقوبة، فإن هذا القانون اليمني الذي ظلم العديد من الأطفال ولم يأخذ حقهم لعشرات السنوات، هذا القانون أعتقد من 90 أو من 94 إلى الآن وما زال يحكم به، فحان الوقت لتغييره. هناك دول غيرت قوانينها في مسألة اغتصاب الأطفال، فاغتصاب الأطفال مسألة عار وشرف، ينبغي أن يتم الإعدام. لذا عليكم أن تغيروا هذا القانون حتى تبرئوا أنفسكم، لأنه قانون شرع الله، يعني شرع الله. احكموا بما جاء في كتاب الله سبحانه وتعالى. على العموم هذان الاثنان سيصلا إلى المحكمة الجزائية ويباشر بالتحقيق والمحاكمة وفي أسرع وقت. لا تقول قصور ما قصور، ما فيش هذا الكلام الفاضي. هذان الاثنان ارتكبا جريمة عظيمة، خنق طفلة بريئة، كيف لنا أن نسامحهم أو أن ندافع عنهم أو نؤجل قضيتهم؟ لا يمكن. فهذه قضية رأي عام، قضية مجتمع، من أجل الحفاظ على أبنائنا جميعا. يجب أن ينالوا جزاءهم الرادع وفي أسرع وقت، ويصلبوا أمام العالم. حريق دم لما يجوا يقتلوا بنتك ويأخذوها ويختطفوها ويقتلوها بدم بارد ويرموها، ولكن بفضل الله سبحانه وتعالى الذي لا يرضى بالظلم ولا يرضى بهذه الأعمال. الله لا يرضى بهذه الأعمال.
كم فضح الله من القذرين الذي يعملوا هذه الأشياء. لو كانت جريمة قليلة ما أفتضح، ولكنها جريمة عظيمة عند الله. أنا متألم يا أخي، متألم على تلك الطفلة المسكينة البريئة. على العموم إن شاء الله سنتابع هذه القضية، والله لن نرضى إلا بالصلب والإعدام، صلب وإعدام. أنا كمواطن يمني أتحدث عن نفسي وأتحدث عن الكثير من أبناء الشعب اليمني الذين لا يرضون بهذه الجرائم. الفصيل الأول هذه قضية أنهار، والحمد لله أن الأجهزة الأمنية قامت بواجبها وتمت القبض عليهما والتعرف عليهم. هذا شيء طيب ونفتخر فيه، نفتخر بالأجهزة الأمنية. ولكن الخبر الثاني، ننتقل إلى محافظة تعز، وأنا أتابع آلام الأسرة التي فقدت مرسال، أتابع حديث الأم والأخت، فأتألم كثيرا، لأن مرسال كان الوحيد، كان السند الوحيد لأمه وأخته، كان الوحيد. وبدم بارد اغتالوا ذلك الطفل، انهوا حياته بكل برودة، ويتستروا على المجرم. أين المجرم؟ أين ذهب يا سلطة تعز؟ أخت مرسال تنادي القيادة وتنادي الجيش وتنادي الأمن في كل مكان. من ينقذنا؟ من يمسك قريمنا؟ من يمسك قتلة أخونا؟ أين هو الآن؟ اغتالوا الطفولة، أين هو؟ ما لكم يا أمن تعز؟ أين القاتل؟ راقبوا الكاميرات، تحصلوا كاميرات من أين خرج، من أين دخل، بتشوفوا تسألوا لن روح وين مشى وين جاء. هل في نية؟ هل في نية ولا الرجال معاه فلوس؟ قالوا الرجال مفلس، مش مفلس، مفلس يعني عنده زلط، عنده فلوس. هل الفلوس التي أعمت عيونكم؟ هل الفلوس التي جعلكم تتماطلوا في القبض عليه؟ هل لأن مرسال ذلك الشخص مسكين وعائلة مسكينة؟ رسالتي إلى أبناء تعز وإلى من يعرف هذه الأسرة، عليكم أن تدعموهم معنويا وماديا. من لديها المال أن يدعم هذه الأسرة، ادعموهم من أجل أن يقارعوا الظلم ويأخذوا بحقهم. لا تتنصلوا يا أبناء تعز الأحرار عن هذه القضية، اوقفوا بجانبهم، اصمدوا بجانبهم، اخرجوا، ظاهروا من أجل أن يمتسك أولئك السفلة القتلة. أمن تعز خرج يقرح البنادق، أول امسك قاتل مرسال قبل أن تقرح بنادق. القتلة مثل هذا كان معه تصريح يخرج أي مكان، القاتل مع التصريح يخرج، ونجي تدور لي واحد مع بندق وقصه. أول الدول مقص الحقيقي الذي قتل مرسال، الدوه بعدين نتكلم. هذه رسالتي. الحديث طويل والكلام كبير، ولكني حبيت أن أختصر لكما. طبعا في هذا الفيديو بالرغم من الكلام كبير جدا في هاتان القضيتان المؤلمتان، مشاهدينا الكرام، أتمنى أنكم تتضامنوا، أن تعلقوا، أن تنشروا. أنتم لكم دور، انشروا في صفحاتكم على الفيسبوك، على تيك توك، على أي مكان، انشروا عن هاتان القضيتان من أجل أن ينال المجرم عقابه، من أجل أن نطهر وطننا من هؤلاء السفلة، من أجل أن نحمي أبناءنا، من أجل أن نحمي أنفسنا. لا يمكن أن نسكت على الظلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.